حكالي إن الأكل الفلسطيني طعمه مش حلو. النهاردة قررت أتأكد من الكلام ده صح ولا غلط. بكل بساطة أنا ومنية وأنا قررت أدور ورا كل حاجة بتتحكي وأعرف حقيقتها. والنهاردة إحنا في بيت غزاوي أصيل، معانا خالته ريم أم ديما. بعد الحرب قررت تعمل البيزنس الخاص بيها، وهي إنها تبيع منتجات بلدها من زيت زيتون لأكلات وزعتر وسماق وتوابل وزيتون مخلل ولبنة بيتي. والنهاردة هتفطرني وتغديني وهنحلي. أول صدمة بالنسبة لي كانت إنهم بياكلوا الحلبة. أيوة عندهم حلويات اسمها صينية الحلبة. دي صينية بتتعمل بالحلبة، بس الصدمة إنها ما فيهاش طعم الحلبة. أنت بتاخد الفوائد من غير ما تحس بطعم الحلبة اللي كلنا ما بنحبهاش وبنتضايق من ريحتها. دي بسم الله الرحمن الرحيم. يعني ايه ريحتها؟ مش حلبه، ريحتها بقسماط عادي. دي احلى من البسبوسه، عامله زي الكوكيز. الصدمه اللي بعدها كانت في زيت الزيتون بتاعهم. خالته بتجيب الزيت من فلسطين. خالته بتبيع لتر زيت الزيتون اللي متعبي لاخر نقطه ب 500 جنيه. اي حاجه بناكلها في الفيديو تقدروا تطلبوها من صفحتهم. وعشان ما كنتش مصدقه ان ده زيت زيتون، دقته لوحده وطلع صافي ومعصور على البارد وكفايه لونه بجد. الحمد لله الحمد لله. يعني الواحد بيراعي ربنا، وبعدين ربنا هيسالنا على الميزان، فاكيد طبعا اللتر يعني اللتر يعني الازازه مليانه. اللتر على فكره يا جماعه مش اللتر 900 جرام زي ما بيقولوا، اللتر 980 جرام لو هنحسبها بالجرام. وورتني وهي بتعمل اللبنه البيتي في شاش قطن وازاي بتحضرها. كل ساعه زمن رح نيجي نقلب الكيس، ننزل المي. هي تحت هي مصفى وتحتها عشان تنزل الميه، وكل شويه نقلبها عشان تبقى صلبه. حاولت اساعدها بس هي غالبا هتعتزل المهنه بسببي. بعدها قررت تدوقني مناقيشها اللي بتخبزها بنفسها، وخدت الميه اللي طالعه من اللبنه خبزت بيها. ولا دي مش المناقيش بتاعت المحلات الناشفه، دي بيتي. عقبال ما المناقيش كانت بتتخمر نزلنا انا وديما نجيب طلبات الفلافل. بالمناسبه بتتعمل بالحمص. رحله البحث على البقدونس. قولي لي بقى فين البقدونس من كل دول؟ نفس الطعميه بتاعتنا بس بالحمص، وبيحطوا خضره زينا. وطبعا قررت اعمل بنفسي والوضع نجح جدا معايا. بوظت لهم المكنه. خلصنا خبز المناقيش بالزعتر والشطه وغيره وشربنا الشاي. ولو ما تعرفش الشاي عندهم مش بالنعناع، بيكون بالمراميه او المرمريه، وبصراحه بحبه اكتر من النعناع. خلصنا الفطار ودي النتيجه: مناقيش وفلافل ولبنه بزيت زيتون وفتة بتنجان. ده احلى اكل ممكن الانسان ياكله في حياته. تسلم ايدك، ده احلى منقوش اكل في حياتي. وقررنا نتغدى بفتة فراخ ونحل ببسبوسه. طلبت مني اعمل عيش صاج للفته، اكلت نصه بالغلط. اما البسبوسه الفلسطينيه بتتعمل بطحينه حمراء ومكونات مختلفه تماما عن بتاعتنا. هي ميكس بين الكيكه والبسبوسه والرواني بتاعتنا. فلسطيني حمصي غزاوي أردني. بس حبيت صينيه الحلبة اكتر بصراحه، كانت كرانشي واحلى. اخر حاجه كانت الفته بتاعتهم اللي مش بتتاكل بالصلصه، لا بتتاكل بشطه وليمون وفراخ، ملهاش علاقه بفته اللحمه. بصراحه الاكل صدمني من حلاوته وميكس النكهات. ده المطبخ الوحيد اللي مفيش اكله وحشه فيه. وادركت حاجه: ده سبب للي ما يتسموش عايزين يسرقوا مش بس الارض، عايزين يسرقوا الاكل، عشان عارفين ان الاكل بيميزهم وجزء من صمودهم وهويتهم. النهاية ده يعلمنا إن الأكل جزء من الهوية بتاعتك اللي لازم تعرفها عشان محدش يحاول يسرقها.